نجاح القسو، رئاسة مشتركة بلدية تربسبية. حاليا مشاريعنا السنة 2021، مشاريعنا أنه حسب الميزانية اللي اجتنا السنة، الميزانية شوي قليلة بسبب الأوضاع، بس نحن قبل الميزانية لما تجي سوينا مع الكومينات اجتماعات مع مجلس الناحية، يعني حسب كل commune كل شارع إيش بده شو لازمه، مشان صرف صحي أو مياه، مشان ترقيعات زفتية، مشان بقايا حجر مكسر، طبعا عن آراء الشعب. وهلا نحن مبلشين في بناحية تربسبية ترقيعات وبقايا وحجر مكسر. وفي البلدات كمان بلدات 4 تابعات التربسبية، بلدة معشوق وأبو فرع وبلدة حلوة وبلدة المعروف، كمان في مشاريع عندهم كمان مشان صرف صحي مشان مياه، كمان عم نجهزهم حاليا، لسه عم نستمر بشغلنا. في بقايا كمان للقرى، في طرقات يعني ما ينمشي فيها هلا عم نزبطهم. وحاليا مستمر شغلنا بالترقيعات والبقايا والحجر مكسر. في آبار كمان، مياه كمان عم نعقمها، شي بده تعقيم وشي بده شبكة جديدة كمان عم نشتغل عليها. وحاليا هاي مشاريعنا. كمان مشان صرف صحي في كان مكانات لسه مو منظمة مو مخططة، كمان هاي عم نناقش فيها مشان المخطط الجديد كمان رح نبلش فيه.